أهلا وسهلا بكم في قناة عالم الفن لأخبار الفن والفنانين. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. نجوم تزوجوا من فنانات ولكن مطلقات، ومنهم الفنان السوري تيم حسن، والمنتج الفلسطيني طارق العريان، والفنان المصري عمرو يوسف وآخرين. الفنان السوري تيم حسن والإعلامية المصرية وفاء الكيلاني. وربما تعد زيجة الفنان السوري تيم حسن من الإعلامية المصرية وفاء الكيلاني من أكثر القصص التي أثارت الجمهور عند إعلانها وشغلت الرأي العام. وخصوصا أن الفنان تيم حسن يعد من أوسم نجوم الدراما العربية، ولم يمنعه ذلك من الانحناء حبا من المرأة التي أصبحت زوجته. وعلى الرغم من وجود تجربة زوجية سابقة لها أثمرت عن ولدين، ولكن للحب قواعده، وما جذب تيم لوفاء كان أكبر من أن يقف عند حدود زواج سابق من الإعلامية وفاء الكيلاني. وتشتهر الإعلامية وفاء الكيلاني بثقافتها الواسعة وسرعة بديهتها، وهما صفتان سبقا اعتبرهما الفنان تيم حسن ضمن مقومات شريكة الحياة التي يحلم بأن يرتبط بها. الفنان المصري عمرو يوسف والفنانة السورية كندا علوش. وكانت زيجة الفنان المصري الوسيم عمرو يوسف أثارت قبل الفنان تيم حسن الكثير من الجدل أيضا، والمفاجأة للجميع. إذ إنه تزوج من الفنانة السورية كندا علوش المطلقة من زوجها السابق فارس الذهبي. واستطاع هذا الخبر أن يلقى الكثير من التعليقات الإيجابية من المتابعين نظرا لإقدام الفنان عمرو يوسف على الارتباط بامرأة مطلقة، في حين انه لم يسبق له الزواج. ورأى البعض فيه انه قدوة للشباب الذين يتمسكون ببعض الافكار التي تزعج الفتيات فيما يتعلق باختيار الزوجة. الفنان المصري حسام حبيب والفنانة المصرية شيرين عبد الوهاب. وقصة زواج الفنان المصري حسام حبيب والفنانة المصرية شيرين عبد الوهاب لم تفاجئ الجمهور فقط بحدوث الزواج، نظرا لأن الفنانة شيرين مطلقة ولديها ابنتان، وإنما أيضا برومانسية العلاقة والحب الذي يعبر عنه الثنائي يوما بعد يوم، ووقوف زوجها حبيب في محنتها الأخيرة يؤكد العلاقة بينهما. وعلى الرغم من أن المتابعين توقعوا وجود علاقة بين الطرفين قبل الزواج، إلا أن الأخيرين نفياها لسنوات وشهور. وتحدثوا عن علاقة صداقة فقط ليصدم الجمهور في إبريل عام 2018 عن وجود دعوات لحفل زفافهما، ولا يفوت حبيب أي فرصة إلا ويعبر فيها عن حبه لزوجته الفنانة شيرين عبد الوهاب. رجل الأعمال المغربي أحمد الحلو والفنانة السورية ديما بياعة. تزوج رجل الأعمال المغربي أحمد الحلو من الفنانة السورية ديما بياعة، وهي طليقة الفنان السوري تيم حسن، والذي أنجبت منه ولدين فهد وورد.
وتناقل الناشطون عبر مواقع التواصل الاجتماعي صورا للفنانة السورية ديما بياعة وهي تمضي إجازة برفق زوجها أحمد الحلو وولديها. ودائما ما تشيد الفنانة السورية ديما بياعة بقوة العلاقة بين زوجها أحمد الحلو وأولادها من زوجها السابق الفنان السوري تيم حسن، وتصفها بالصداقة المتينة بينهما. وتعرب باستمرار عن سعادتها بزواجها منه وأنه عوض عن الحنان والرومانسية، ودائما ما تنشر صور تثير الجدل على مواقع التواصل الاجتماعي. المنتج الفلسطيني طارق العريان والفنانة السورية أصالة نصري. تزوج المنتج الفلسطيني طارق العريان من الفنانة السورية أصالة نصري، حيث كانت متزوجة من المنتج أيمن الذهبي، وأنجبت منه ابنتها شام في عام 92 وابنها خالد في عام 98. وفي عام 2005 انفصلت الفنانة السورية أصالة نصري عن زوجها أيمن الذهبي، وذلك بسبب الخيانة والمشاكل بينهما. وفي عام 2006 تزوجت من المنتج الفلسطيني الأمريكي طارق العريان، وأنجبت منه توأم هما آدم وعلي في عام 2011. الفنان المصري محمود حجازي والفنانة المصرية أسماء شريف. كما تزوج الممثل المصري محمود حجازي من الممثلة أسماء شريف منير ابنة الممثل المصري شريف منير بعد قصة حب قوية جمعتهما. وعلى الرغم من أن الفنانة المصرية أسماء ابنة الفنان منير شريف مطلقة ولديها ابنة من زواجها السابق. ويعامل الفنان المصري محمود حجازي ابنة طليقته معاملة حسنة نالت إعجاب الآلاف الذين عبروا عن سعادتهم بانتصار الحب وقوة العلاقة بينهما. الفنان المصري طارق صبري والفنانة المصرية إيمان العاصي. كما ارتبط الفنان المصري طارق صبري بالفنانة المصرية إيمان العاصي التي عاشت تجربة زوجية فاشلة ومريرة أثمرت عن ولادة طفلة لها منه وباتت في المدرسة الابتدائية. وعلى الرغم من أن الفنان المصري طارق صبري لم يسبق له الزواج قبل الفنانة إيمان العاصي، إلا أنه لم يمانع بالارتباط بها. الفنان المصري أحمد عز والفنانة المصرية أنغام. تفاجأ الجمهور منذ سنوات بأن الفنان المصري أحمد عز أقدم على الزواج من الفنانة المصرية أنغام سرا، واستمرت الزيجة لسنوات عدة. وعلى الرغم من أنها كانت مطلقة مرتين ولديها ولدين هما عبد الرحمن وعمر، ولكنه لم يتردد وعقد قرانه عليها رسميا قبل أن يتطلقا فيما بعد. وفي نهاية الفيديو، إذا عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل جديد لدينا.